هذا انا، وهذه طنجه، وهذه القصة ديالي للمليون دولار. لا لا، بلاتي، مليون درهم، حتى نوصلوا لمليون درهم عاد نشوفوا الدولار. واش عمرك شفتي الحياة ك game؟ تخيل معايا، كل نهار كتعيشوه هو business opportunity، هو فرصة باش تحقق les objectifs ديالك. عندك واحد المجموعة من ال free hours، tools، energy، اما تضيعها ولا تستثمرها. وكل شخصية كتلاقاها هي NPC، عندها role في القصة ديالك. ال map تقريبا لا نهائي، من طنجة لاي بلاصة في العالم، وال resolution يا سلام. كاين quests: صايب فيديو مثلا، تكلم مع client، تبني system، تعلم skill. quest صغار ولكن هما اللي كيبنيو ال caractère ديالك. وكاين achievements: اول 1000 درهم، اول client، اول business خدام. هادشي كامل كيخليك تحس بال progress. وملي كتشوف الحياة بهذه الطريقه، صراحة كتبغي تلعب.